السلام عليكم اخوان، نتمنى تكونوا كاملين بخير بصحة جيدة وباش ما تتمناو ان شاء الله يا ربي. هاد la vidéo هذا غادي ن partager معكم من بين الاخطاء اللي ترتكبوا المبتدئين في التجارة الالكترونية يعني في انشاء الحملات الاعلانيه، وشنو المشكل اللي ترتكبوا بزاف، علاش ما تتكونش عندهم ال purchase طالعه ولا les leads بصفة عامة على حساب ال marché، واش تخدموا يعني ال cash on delivery، التجارة الالكترونيه، الدفع عند الاستلام، ولا تيخدموا dropshipping، it depends. لا نهضروا على واحد المشكل اللي هو كبير بزاف في التسويق واللي ما تيخليهمش يجيبوا بزاف ديال ال sales. So غادي نبداو بواحد الحاجة اللي مهمة بزاف. اغلبية شنو تلقاه تيدير المبتدئين، تلقاه سمع ان التجارة الالكترونية راه فيها بزاف الفلوس، اشنو تيدير؟ تيدخل تيشري spy tool ولا تيمشي تيتبع شي course، يعني شي formation ولا course، وتيجي وتيطبق داكشي 100% وتقول لك ما خديتش ال sales. لكن هنا يا اخي الكريم، فاي مجال، اي مجال راه عنده واحد القواعد هامة ديالو، خاصك تكون تت maîtriser بعض المهارات الا بغيتي تنجح. الا ما كنتيش تت maîtriser bien sûr هذوك المهارات، خصك دير ال outsourcing. شنو نقصدو بال outsourcing؟ هو هذيك ال skills ولا ديك المهارة الا ما عندكش تعطي les autres compagnies، des agences تيتكلفوا ليك بديك skills. فغادي نرجعوا اليوم وغادي نتخصصوا بزاف في المشاكل ديال التسويق الالكتروني. من بين المشاكل اللي تيديروا الاخوان كما قلت لكم باش ما تيجيبوش المبيعات، تياخذوا الفيديو. غنهضروا اليوم على trending products، ومن بعد نهضروا على ال branding، ومن بعد نبداو نهضروا على بزاف les concepts ديال التسويق وكل استراتيجي خصنا نتعاملوا معاها. اليوم غادي نهضروا بزاف على trending products، يعني المنتجات اللي هي tendance، اللي هي في السوق حاليا وخدامه. فالمشاكل اللي تيديروا الاخوان، تيشوف واحد الفيديو في الصين، تيشد داك الفيديو تي copier، وهذا خطا كبير. علاش؟ دائما تنقولها، فهنايا انت تضيع واحد الفلوس، وهذاك الفيديو غالبا غادي يكون هزو واحد اخر وهزو الاخر وهزو الاخر، وانت ما تتهتمش بزاف بال behavior، السلوكيات المستهلك وحاجيات المستهلك، يعني هذوك les besoins ديال المستهلك. فالا بغيتي تركز على المستهلك وبغيتي تفهم المستهلك كي تيفكر باش تفادى ال test العشوائي، هذا تنسميوه ال test عشوائي، تضيع الفلوس ديالك. تنقولوا you leave your money on table، يعني تضيع فلوسك في ال ads، تتغني فيسبوك ولا تضيع الفلوس ديالك. فكيفاش خصك تتعامل معاهم؟ خاصك تمشي للحملات الاعلانية اللي déjà مطلوقين في هذاك ال product. يعني باش نكونوا واقعيين، اي produit tendance سواء في الخليج ولا في المغرب ولا في بعض الدول راه تيكون déjà testé في بزاف les markets، ومن بينهم English market، American market، تيكون déjà مجرب تما. شنو غادي دير؟ غتشد داك ال produit، غادي تقلب عليه في تيك توك، غتقلب عليه في فيسبوك، غتقلب عليه في يوتيوب، غتشدو وما غاديش تمشي تشد الفيديو تخرجو، لا، غادي تهبط لتحت، تهبط لل data analytic وتهبط ال data analyse وتهبط ال comments، وغادي تبدا تقرا الناس اشنو تيبغيو، اشنو بغاو يعرفوا على داك المنتج، اشنو الحوايج اللي ما سداتش الرغبات ديالهم، واش هذاك المنتج نيت تيحل واحد المشكل، واش نيت هذاك المنتج باش تستغل العاطفة ديال المستهلكين. لانه الا جاوبتي مثلا واش هذا المنتج هذا تيبقى 10 سوايع في الشهر، غادي تحاول تشد هذاك السؤال وتجاوب عليه في les ads créatives، يعني في الحملات الاعلانية ديالك، في الفيديو المسوق، غتحاول تجاوب عليهم نقطة نقطه، وتحاول تشد دوك المشاكل اللي تيتكرروا بزاف باش تخدم في الحملات الاعلانيه. وغادي تشد اربعة ولا خمسة الحملات الاعلانية وغادي diversifier هذوك الحملات الاعلانية ديالك وغادي توكل على الله. دائما رد البال، كما تنقول الناس، يعني حنا when you're looking for the customer، ملي تتقلب على الزبناء ديالك سواء les réseaux sociaux، فراه دائما انت تتحاول تقنعهم يشريو المنتج ديالك. وباش تقنع ال clients ديالك يشريو المنتجات سواء في سناب شات، سواء في فيسبوك، سواء يوتيوب، راه انت تحاول دير قانون الاقناع، يعني تتحاول تقنعهم. واسهل طريقه باش نقنعهم هي نستعملوا العاطفه. داكشي علاش نمشيو لل data analyse وتنقراو الناس اشنو بغاو يعرفوا، ومن بعد تن tester في plusieurs marchés، وهكا تنكونوا répond ينا les besoins ديال هذوك المستهلكين. نشوفكم فيديو جاي ان شاء الله، وغادي نبداو نهضروا على بزاف المشاكل. follow ونا على الشوكرايس اكاديمي، والناس اللي مهتمين بال coaching.